الحمد لله. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا ان هدانا الله. اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله واصحابه وسلم. اما بعد فيا ايها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود وجاز عن والده شيئا ان وعد الله حق فلا تغرنكم الحياه الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. يا ايها الذين امنوا توبوا الى الله توبه نصوحا عسى ربكم ان يرحمكم ان الله يغفر الذنوب جميعا انه هو الغفور الرحيم. انه تعالى جلال كريم ملك بر رؤوف رحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى على خير خلق محمد وعلى اله واصحابه وسلم وصلى الله على خير خلق محمد واله واصحابه وسلم خصوصا على اول اصحابه وافضل بالتحديد امير المؤمنين ابي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه وعلى اربع الاحباب امير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه وعلى امير الحياء والايمان امير المؤمنين عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه وعلى اسد الله ظالم امير المؤمنين علي بن ابي طالب رضي الله تعالى عنه وعلى الامامين الغلامين السعيدين الشهيدين امير المؤمنين ابي محمد الحسن وابي عبد الله الحسين رضي الله تعالى عنهما وعلى امهما سيده النساء فاطمه الزهراء رضي الله تعالى عنها وعلى عميه الشريفين بين الناس حمزه والعباس رضي الله تعالى عنهما وعلى سائر الصحابه والتابعين رضوان الله تعالى عليهم اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات والاحياء منهم والاموات انك مجيب الدعوات. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم. عباد الله رحمكم الله ان الله يامر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون واذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله تعالى